ما اعتب عليكم يلي ما تسوون، ما اعتب عليكم يلي ما تسوون. ليش اعتب عليكم واحرق بدمي؟ ترى اللي باع ناسه عمره ما يشتاق. اغيركم واغير خارطة اسمي. انكركم واحرق روحي اذا تشتاق. ترى اللي باعني ما اريده يمي. انا تغيرت مو ذاك الاول، هسه صرت عايش لجل حلمي، حاقد على الخلق، ما اريد كل الناس، مكسور وكسرني ابن امي، مكسور وكسرني ابن امي.